ازعل منكم. خلينا نشوف سلاح، والله سلاح حلو حبيبي والله. أول سلاح حبيبي shotgun. هدول السلاح بدي ألعب فيها. يلا تعال. في شي هون؟ ما في شي هون صراحة يا شباب. طيب خلينا نشوف هون. درع يا شباب، كتير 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 باللعبة صار فيها هكرات كتير ما بتتخيلوا. يعني بصراحة رح أحكي معكم بصراحة، هلا من قبل ما بلش هذا ال game، أنا fan game وراح انشر لكم هذا الفيديو، راح انشره يعني. أنا بالطيارة يا شباب أول ما نزلت هاكر قتلني، راح انشر الفيديو، شوفوه على قناتي موجود يا شباب. هاكر هاكر مو طبيعي. أنا فكرت اللعبة عندي علقت على شو قام طلع هاكر. كتير كتير لعبة فيها هاكرات. أنا عم ألعب أنا PUBG Mobile Lite. هلا بتقولوا لي موبايلك ضعيف؟ لا موبايلي تقيل، يعني بتنزل على ببجي الأصلية، بس أنا جاي عم ألعب يعطيني أكثر شيء من هنا. okay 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 خلينا ناخذ هذا تمام. ممتاز ممتاز. هلا بنموت. 50 طلقة عشان نقتل bot. Wow على اللعب. أنا بصراحة يا شباب أخذ إيدي بلعبة Free Fire والله. يعني Free Fire هذا ما له scope، هذا السلاح. أنا لا فكرته يعني طلع ببجي إله scope، ماني عارفه. أخذ إيدي والله بلعبة Free Fire بصراحة. شباب عاملكم مونتاج أسطوري بلعبة Free Fire وببجي و Counter، شوفوه في فيديو ضرب والله كتير أسطوري طلع، شوفوه اعطونا رأيكم شباب. طيب ال scope يعني ما بتحط ال scope على هيك بس. okay حبيبي والله يا شباب. أنا الفيديو تبع الهاكر بصراحة كنت عامل تحدي، فعلا تحدي نازل بطيارة نظامي يعني، قام متت. عم شلون متت أنا؟ فتت مشاهدة الخصم عم هاكر هاكر شباب. عملتلكن إياه الفيديو ب5 ثواني. حبيبي والله الموت. شباب ب5 ثواني جاب ال50 kill، جابهم خلص. انت يعني جاب يعني خلص جاب 50 kill، يعني شو اللي له جاب يعني خلص جاب ال game. حبيبي والله شباب.